أنا جد مسرور بالنجاح ديالها، وخاصة بأن الإنسان لما يبذل واحد المجهود لتحقيق واحد المشروع والنتيجة تكون مكللة بالنجاح الحمد لله. واللي لاحظناه من خلال ال feedback ديال الزوار اللي جاو شافونا، ولا رؤساء المصالح ولا السلطة المحلية اللي عبروا على الارتياح ديالهم بهذه الإضافة الجديدة للمنطقة. هذا المشروع هو عبارة عن فندق ممتاز لا توفر الطاقة الاستيعابية ديالو تقريبا واحد 40 فراش، واللي يتيح الفرصة لخلق واحد 20 فرصة شغل. وبالمناسبة توجه بالنداء لكل الراغبين في الاستثمار في تاونات من لا من المنطقة ولا خارج المنطقة، ونأكد لهم بأن لا الجماعة المحلية ديال تاونات بأنها جد مشجعة للاستثمارات. اللي يلزم هو أنه الإنسان الحاملين المشاريع يجيو يتقدموا وسوف يلقون كل المساعدات. وشكرا. لي الشرف نحضروا في هذا الافتتاح هذا المطعم والفندق الفاخر اللي داروا الناس سيدي محمد ادريس البوزيدي المستثمر اللي خلى مجموعة المدن وجا استثمر عندنا في تاونات. كنشكروه بزاف. حنا كجماعة تاونات حنا راه يدانا ممدوده لمجموعة ديال المستثمرين. حنا بغينا المستثمرين اللي كاينين خارج ولا تاونات اللي خارج ولا الجالية المغربية ولا الساكن ولا المستثمرين اللي خارج الاقليم ديال تاونات يجي يستثمروا في تاونات. حنا كجماعة راه نوفروا لهم نوفروا حتى يمكن حتى الوعاء العقاري يمكن نوفروه باش هاد الناس يجي يستثمروا هنا. وكنشكروا السي محمد على هذا المجهود اللي دار وعلى هذا المشروع اللي دارنا الهائل والرائع، وشكرا لكم. كنشكروا الاخ محمد بوزيدي على هذا العمل الجاد اللي داروا في تاونات، هذا الفندق الفاخر وهذا المقهى الفاخرة اللي دارها. الحقيقة نشكروه جزيل الشكر على هذا العمل اللي قام واللي اقتنع وداروا مدينة تاونات. نتمنى من الله باش يكون العمل عنده جيد القدام، ونطلبوا من الساكنة ديال تاونات باش تشجع مثل هذه الانشطة، مثل هذه المبادرات اللي قدموها الاخوان ديالنا اللي مقيمين بالجاليه المغربية المقيمه بالخارج، اللي ساكنين بالخارج. نتمنى من الله باش يكون هذا العمل هذا في المستوى، والاخوان ديال تاونات اللي دعموه. كذلك نذكر كل الاخوان اللي صرفوا على هذا العمل هذا وعلى هذا المجهود الجبار من اجل انجاح ولا من اجل اعطاء صوره جميلة لمدينة تاونات. وشكرا. السلام عليكم، معكم امل البوزيدي مدينة تاونات، اللي هذا النهار تشهد واحد الحدث زوين بزاف بافتتاح فندق و restaurant، واللي في الحقيقة المدينة كانت محتاج بزاف لهذا المشروع اللي جا في مدخل المدينة، يعني غيعطي جمالية للمدينة وفي نفس الوقت يقدر يخدم عدد كبير من اليد العاملة اللي محتاجه لها في الحقيقة المدينة بزاف. وشنو نقول لك، اليوم عندنا واحد العرس في مدينة تاونات، كلشي فرحان، وفي الحقيقة من كثرة الفرحة ما قدرش نعبر. وتنوجه تحية خاصة للسي الوزيدي محمد parmi les investisseurs étrangers américains اللي جا ساهم هنايا، واللي بهذا المشروع هذا غيعطي فرص العمل للناس جداد اللي غتساهم في التنمية ديال المدينة، واللي غتعطي واحد le plus، واحد الاضافة لمدينة تاونات. وتنشكركم بزاف. أنا فرحانة جدا بهذا الافتتاح ديال هذا l'hôtel، ما شاء الله اللي فرحنا وفرح الناس ديال البلدة بزاف، وعطانا واحد الفرصة اللي حنا استفدنا منها كمسؤول على هذا l'hôtel، chef responsable. وشكرا الناس اللي سهروا وعطاو بزاف ديال المجهودات باش ينجحوا هذا المشروع هذا، وانا فرحانة بزاف بزاف. شكرا جزيلا.